بكم وجه ميعاد الفقرة الطبية اليومية الثابتة اللي بيشرفني فيها النهاردة دكتور أحمد عبد اللطيف أبومدين، أستاذ أمراض الجهاز الهضمي والكبد بجامعة القاهرة، وحوار متواصل حول القضية اللي بتشغل ملايين المصريين النهاردة بعد وصول عقار السوفالدي وهي فيروس سي. أهلا بحضرتك دكتور أحمد. عايز أسأل حضرتك في البداية إيه أكبر أعداء الكبد؟ يعني ما فيش شك ان اعداء الكبد اذا اتكلمنا على مصر والمصريين عبر زمن طويل جدا، يمكن قرون من الزمن، كان الكبد مستهدف، اكتر عضو مستهدف في جسم الانسان المصري من ايام قدماء المصريين. مصر بلد زراعيه، وكان البلهارسيا هي العدو الاول لكبد مصر المصري. انتقلنا في الاعوام الاخيره، العقود الاخيره من الزمن، البلهارسيا ابتدت تقل حدتها باسباب بيئيه حدثت، وظهر عدو قاتل كئيب الفيروس سي، واصبح المواطن المصري ضحيه لهذا الفيروس. الفيروس الكبدي سي عدو قاتل يتسلل في خفيه لجسم الانسان بدون اعلان، وتبدأ منظومة الحياة في جسم الإنسان المصري تسقط في أغوار المرض وتكاليف باهظة. تكاليف باهظة في إيه؟ في التشخيص، في العلاج، في المضاعفات الكثيرة اللي بيقع فيها الإنسان المريض ضحية لها. أنا هتوقف بس آخد أول اتصال تليفوني جاي إبراهيم من مدينة نصر، ثم أحمد من بلاد الدكتور. إبراهيم اتفضل. ألو؟ مساء الخير. مساء النور. ممكن أكلم الدكتور؟ اتفضل. اسمع يا دكتور، أنا أخويا مصاب بفيروس سي وبياخد الانترفيرون. هو بعد الانترفيرون ما يخلص الجرعة اللي هو بياخدها من 6 شهور هيرجع يتعالج تاني عند الدكتور كبد ولا هو كده خلاص يعني بعد الانترفيرون الكبد بيخف ويبقى سليم؟ يعني الحقيقه اعطاء الانترفيرون اللي هو الدواء التقليدي او المتاح حاليا دلوقتي، لو ان احنا نقدر نقول ان انتقلت الوسائل العلاجيه من الانترفيرون للسوفالدي، لكن اذا كان هو خد الحقن يبقى مش 6 شهور، الانترفيرون بيتاخد لمده 3 شهور، ويبقى في وقفه عند ال3 شهور لتقليل تاثير الانترفيرون على الفيروس. فاذا كان الفيروس وصل بعد 3 شهور الى العد الفيروسي الى 0، بيستمر المريض بيكمل العلاج لغايه مده سنه. اما اذا ظهر الفيروس بعد 3 شهور يبقى الانترفيرون غير فعال في هذه الحاله. يبقى هو اخو حضرتك مفروض ان هو كان خد الدواء ده الانترفيرون، حقن الانترفيرون اللي هو العلاج التقليدي السابق، احنا نقدر نقول عليه السابق حاليا، لمده 3 شهور، ويعمل التحليل. اذا كان طلع التحليل 0 يكمل لغايه سنه. اذا ما طلعش، اذا طلع اي عدد بعد كده يبقى المفروض انه يوقف العلاج فورا بالانترفيرون. اما علاج الكبد احنا بنقول انه يعني بتتوقف على الحاله، اذا كان متاخره ولا فعلا زي ما سيادتك تفضلت، اذا كان في مضاعفات او ما فيش يبقى بتستمر علاج المضاعفات، اذا كانت بعض المضاعفات اللي موجوده للمرض بعد حتى انتهاء الانترفيرون. اخد احمد من بلاد الدكتور. مساء الخير يا استاذ محمد. اهلا، مساء النور. عايزه اكلم الدكتور بعد اذنك. اتفضلي. ايوه يا فندم، بقول لحضرتك يا دكتور، انا عايزه اعرف هل في امراض غير فيروس اي وبي وسي للكبد، غير يعني في حاجه للكبد غير الاي وبي وسي، ولا هو ده بس المرض اللي بيجي فيه؟ لا، هو احنا اذا عملنا احصائيه سريعه كده للاصابات الكبديه الشائعه اللي احنا بنقابلها في مراكز الكبد وفي العيادات الخاصه والعيادات المستشفيات، بنقول ان على راس هذه الامراض الكبديه اللي هي الفيروسات الكبديه زي ما حضرتك قلتي، فيروس الف ده بيصيب الاطفال، وبي وسي بيصيب فئات كثيره من العمر،
وبتيجي بعض فيروسات بس دي نادرة الحدوث لكن موجودة وبنشوفها زي الابشتاين بار والسيتوبيجال فيروس، والاثنين دول بيصيبوا الكبد. هو بيحب الكبد لكن بيعمل اعراض تانية مصاحبة ليها. الحقيقه في على راس الامراض الكبديه اللي بتصيب الكبد الدهني، واحنا بنقسمه لكبد دهني حميد، وده كل الناس اللي عندهم زياده في الوزن عندهم زياده في تخزين الكبد داخل خلايا الكبد. في الكبد الدهني التليفي، ده النوع الثاني من الكبد الدهني، وده بيخش في مضاعفات مشابهه لمضاعفات التليف الكبد نتيجه الفيروس سي. في بعض امراض نادره بقى بتحصل في الكبد زي ترسيب الحديد، هيموكروماتوز، ده مرض مشهور، ويلسون ديزيز، ترسيب النحاس. يعني في بعض امراض في الكبد. قضيه الكبد دي قضيه كبيره، وعلوم الكبد في مجال الطب كبير، لكن احنا بنتكلم ايه اللي شائع. الشائع طبعا على راس الامراض في مصر نقدر نقول نمره واحد الفيروس سي وبعدين الفيروس بي. حسن من المعادي. يا فندم. مساء النور. ايوه مين معايا؟ اتفضل اسال الدكتور. اهلا، مساء الخير يا دكتور. مساء النور. حضرتك انا زوجتي هي حاليا في مستشفى السلام في المعادي. هذا بيشخصوا انه تليف كبدي. انا بكلم حضرتك دلوقتي وهي حاليا في المستشفى في الانعاش. ارجو من سيادتك لو في يعني حد يجي يبص على هذه السيده، لان هي حاليا يعني في الانعاش ما بين الحياه. هو بيقول تليف كبدي وانا مش دكتور ومش عارف يعني التليف الكبدي ده اسبابه عديده انا عارف، لكن هل يعني ممكن حد يبص عليها؟ بس انا هسال حضرتك يا استاذ حسن، هو ينفع طبيب كده يخترق المستشفى ويقول عايز اشوف هذه المريضه او كده؟ يعني مسموح؟ لا يا ريت اذا كان اتفضل. طيب الدكتور احمد هيرد على حضرتك. هو الحقيقه المستشفيات الخاصه والعامه وجميع المستشفيات ليها رجالها من الاساتذه الافزاز في كل في تخصصه. وما اقدرش انكر ان مستشفى زي اللي حضرتك ذكرتها فيها كبار اخصائيين واستشاريين وكلهم في تخصصهم عارفين ماذا يفعلوا مع المريض. فكل مستشفى بتعمل من خلال رجالها او اطبائها او اساتذتها. خلينا نتكلم بشكل عملي. ما ينفعش حد يجي من بره من الخارج الا بموافقه الهيئه الطبيه اللي موجوده داخل المستشفى. بس هو يحق ليك من اهل المريض اللي هو يطلب بس بموافقه الطبيب او الاستشاري المعالج، لكن من دون موافقته. يبقى دكتور او استاذ حسن مسؤوليه المستشفى. تجيب موافقه من المستشفى ان انت هتجيب استاذ من الخارج علشان ياكد الحاله، وده حقك. يعني عادل من اسكندريه، اتفضل يا استاذ عادل. استاذ عادل اتفضل اسال الدكتور احمد ووطي التلفزيون بعد اذنك. حاضر يا فندم. ايوه يا دكتور، السلام عليكم. اتفضل. انا كنت كان عندي فيروس سي وخدت الانترفيرين، قعدت سنه وجيت حليتها بعد كده مفيش ولا نيجاتيف. تمام؟ وبعد كده ما حللتش تاني. لا يعني هو يعني المتابعه دي تعتبر في المنهج الطبي قاصره، لان احنا بنحلل قبل العلاج بالانترفيرون عند الحقنه ال 12. اذا ثبت فعلا زي ما قلت في البدايه ان المريض استجاب بنكمل لغايه الحقنه الاخيره، بنعمل تحليل اسمه تحليل نهايه العلاج، وبعد 6 شهور بنعمل تحليل اسمه تحليل الاستجابه المستديمه، وبنعمل بعد سنه ثانيه تحليل علشان الارتداد، لان معروف الانترفيرون في ارتداد اثناء العلاج وارتداد بعد العلاج، وده معروف بنسبه تتجاوز يمكن 60% من المرضى اللي بياخدوا هذا الدواء. يعني حضرتك تنصحه بايه؟ انصحه ان هو يشوف يعني اخر حقنه خدها امتى ويحلل بعد سنه. محمد من بني سويف. مساء الخير. مساء النور استاذ محمد. لو سمحت اتفضل، عايز اسال الدكتور سؤال.
اتفضل. عندي الوالد عنده فيروس سي، تمام؟ وكان سجل في العلاج للعلاج سوفالدي، وعملنا الفايبر سكان وكل التحاليل، تمام؟ الفايبر سكان بتاعه طالع اف 4، تمام؟ بنسبة تليف 43.5، تمام؟ مكمل معايا؟ اتفضل. عندي الوظائف والحاجات الى حد ما معقوله، بس قالوا لازم يعمل منظار، تمام؟ المنظار ده قالوا غالبا هيطلع دوالي يا اما من الدرجه الاولى او الثانيه او الثالثه او الرابعه، تمام؟ فدكتور البطنه اللي متابعين معاه قال لو في اي دوالي من اي درجه لازم تعمل لها حقن وانت بتعمل المنظار. فانا كنت عايز اسال الدكتور، لا انا لسه ما عملتش المنظار، لما نعمل المنظار الحقن ده ليه شروط ولا نحقن ولا ما نحقنش ولا ايه الوضع بالظبط؟ يعني هو الحقيقة احنا ما بنديش العلاج يعني في البروتوكول العلاجي او الموضوع للعلاج بالسوفالدي والادوية حتى الانترفيرون، ان احنا ما بنديش مرضى ارتفاع ضغط الوريد البيبي الممثل بحدوث دوالي مريء، وده بيكتشف عن طريق المنظار العلوي عن طريق الفم يعني. فاذا كان فعلا يعني في دوالي من الدرجه الثالثه او الرابعه بيتعمل يا ربط يا حقن. الدرجه الاولى والثانيه يعني بياخد المريض علاج تحفظي زي دواء زي الدايلاترول يقلل الضغط بتاع الوريد البيبي، فما فيش مشكله يعمل المنظار، وده مصلحه المريض. يعني اي مريض مصاب بهذا المرض لازم يبحث اذا كان عنده دوالي بدل الدوالي تنفجر ويفاجئ المريض بقيء دموي ممكن ينهي حياه المريض لو حصل قيء دموي شديد. سحر من الجيزه. ايوه السلام عليكم. صحة الله، اتفضلي. انا عايزه برضه على تكمله من الاستاذ الاول. انا جوزي عنده 66 سنه وطالبين منه برضه منظار المريء، بس نسبه التليف اللي في الكبد يعني 10 او 15%، واحنا متخوفين من المنظار نفسه. في ناس خوفونا منه عشان ياخد العلاج السوفالدي، وقالوا له برضه الانترفيرون عشان كبير في السن مش محبب ليه. فرأي حضرتك ايه؟ الحقيقة ان المنظار ما فيش منه خوف، لانه اولا يعني قطاع كبير جدا من اطباء مصر بيجيد عمل هذا المنظار بدون حدوث اي مضاعفات للمريض، والمنظار العلوي ده يعني زي اي لقمه واحد بيبلعها وبيبلع الخرطوم بتاع الجهاز فقط لا غير، يعني ما هياش مشكله كبيره. زي ما قلت لحضرتك ان نسبه اللي طالعه في الفايبروس كان 10، فاذا نسبه تليف قليله، في الغالب مش هيتحقن ولا هيتربط، وغالبا بس هيتشاف اذا كان درجه وجود الدوالي ايه. اخد محمد من شبين الكوم. ايوه اتفضل يا استاذ محمد. ايوه السلام عليكم. السلام ورحمه الله. السلام ورحمه الله. انا بحييك يا محمد بيه، محيي ضيوفك الدكتور. اشكرك. انا كان اليوم داخل قبل كلمه قلت له محمد يا ذو العرب الاسبوع اللي فات. اتفضل. الاسبوع اللي فات. ايوه. قلنا الاطباء لازم ياخدوا الاولويه في البرنامج بتاع العلاج الالتهاب الكبدي ده. اتفضل. وبعدين ما فيش رد يا فندم، يعني احنا برضه هو خد تليفون حضرتك ووعدني انه هيتواصل مع حضرتك بصفتك طبيب يعني. ما حدش تواصل معايا يا محمد، ما حدش تواصل معانا. ما حدش تواصل معانا ولا حاجه. والحقيقه انا عايز اقول رساله، الحقيقه المفروض الاطباء لهم الاولويه، وبعدين الجراحين بالذات، لان احنا ممكن نقل العدوى. ده زميل لحضرتك طبيب واصيب بالفيروس، وبيقول ان هو من حقه ان يكون له الاولويه في العلاج يعني. هو طبعا كطبيب يعني اكتر يعني ناس احنا بنقابلهم بيعانوا من عرضة للإصابة يا دكتور. لا حتى نفسيا من حدوث مرض هم الأطباء، لأن الطبيب دايما بيفكر في المضاعفات أكتر من بيفكر في أمل الشفاء. فللأسف الأطباء مرضى صعبين حقيقي يعني، وده بسبب دراستهم في اصل المرض ومضاعفاته. نعم. فيعني طبعا احنا بنناشد السيد الاستاذ الدكتور وزير الصحه طبعا انه يبقى في يعني لجنه مخصصه لاطباء مصر، وده من حقهم،
ويتحطوا مع العلاج مع المواطنين. تاني احنا مش بناخد ميزه، لان انا شخصيا ممكن اتعدي. نعم. فما بناخدش ميزه على الموضوع، بس انا زي ما سيادتك تفضلت دلوقتي ممكن انا كطبيب انقل العدوى لاخرين. نعم. فطبعا لازم يتحط لهم برنامج فعلا. ووجيه من المرج، استاذ وجيه. محمد معك السؤال. اهلا بحضرتك، اتفضل اسال الدكتور احمد. دكتور احمد السلام عليكم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. انا عندي مرض جلدي، رحت لاكثر من استشاري جلديه. قال لي واحد قال لي انت جاي متاخر، واحد قال لي انت عندك مرض سيدنا ايوب. انا محتار. اخيرا من حوالي 15 يوم رحت الدكتور اسمه عادل امام، استشاري برضه ايا كان الاسم يعني. ايا كان الاسم اللي عليه. كتب لي علاج، مفيش تقدم. استشاري الكهرباء مفيش تقدم. اخيرا ال 15 يوم عندي اسهال، تعاليه اسهال، اكل مجرد ما اكل بعد 10 دقائق او ربع ساعه حمام متواصل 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 لحد ما يجي لي هبوط وبطني ما بتبقاش فيها حاجه. ده طبعا يخش جهاز الهضم ما يخشش كلمتين. استاذنا الدكتور احمد عبد اللطيف هيجاوب على هو واضح طبعا، يعني الف سلامه ليك. انت بتعاني من حاجتين، مرض جلدي غامض. طبعا الامراض الجلديه لا يصلح الكلام فيها حتى في برامج تلفزيونيه. لازم الطبيب يعمل ايه، لازم الطبيب يشوف نوعيه الاصابه الجلديه ايه بالظبط عشان يقدر يحددها. فانا ما اقدرش احدد ايه الاصابه الجلديه اللي عندك. فانت لو رحت الاستشاري المتخصص في الامراض الجلديه مؤكد هتصل للشفاء، وكلهم ناس بيجيدوا عملهم الحقيقه. اما بالنسبه للاسهال المتكرر دوت فلازم تخضع لفحوص معينه، منها تحليل البراز وسونار على البطن، ولازم يتخذ يعني بعض امور توضح طريقه التشخيص. حازم من القاهره، اتفضل يا استاذ حازم. الو. ايوه مساء الخير، اتفضل. انا عندي 18 سنه، ومن خلال شهر كده جالي الصفرة، ورحت عملت تحاليل وكده، بس مع الوقت الصفرة زادت عندي. بس مش عارف، انا رحت لكذا دكتور وكده، بس الصفرة وقفت عندي 27. حتى في اخر دكتور اداني كورتيزون، بس لسه برضه مفيش حاجة. كورتيزون؟ والحالة دي من بقالها قد ايه معاك؟ يعني بقالها دلوقتي شهر عندك الصفرة. طبعا واضح ان دي حاله حاده من احتباس صفراوي، ودي اذا كانت مصحوبه بمغص يبقى والام في البطن، يبقى دي سده موجوده في القنوات المراريه، واحتمال دي تكون موجوده. لكن الشائع في هذا السن، سن 15 سنه الاصابه 18 سنه، وجود اصابه بالفيروس الكبدي الف، هو اللي بيعمل يعني التهاب حاد ممثل في ظهور الصفرة. فلازم تعمل فحص جيد لوظائف الكبد، وتعمل سونار، وساعات بنلجأ لتدخل طبي اسمه ERCP عن طريق المنظار، وبنشوف القنوات الصفراوية إذا كان الاحتباس الصفراوي استمر فترة طويلة. فده اللي يحدد حالتك الفحوص الطبية اللي أنا قلت عليها، وتقدر تصل إلى التشخيص الصحيح في المرض ده. احمد من اسكندريه. مساء الخير يا محمد بيه. مساء النور حضرتك. بنشكرك على البرنامج القيم الجميل، وبنشكر حضرتك على الحلقه الخاصه بالاسكندريه وصفتي من الاسكندريه. الحلقه محترمه وجميله، وبستاذن حضرتك اتواصل مع استاذنا الدكتور. اتفضل. مساء الخير دكتور. مساء النور، اتفضل. حضرتك اتكلمت باستفاضه نتيجه الاسئله اللي جايه لسيادتك عن الفيروسات الاي والبي والسي، وطبعا السي الاكثر شيوعا. لكن انا عايز اسال سيادتك بالنسبه لمرضى السكر، باعتبار ان الليفر تيرمينال من التيرمينالز اللي بتتاثر بالسكر وبيبقى فاتي، هل بقى بيبقى فيه اثار اكتر من انه فاتي؟ اثار اكتر من
من انه يبقى فاتي ليفر، يعني انه يبقى كبد دهني؟ لا، هو طبعا معروف حضرتك ان السكر اللي هو بيعالج عن طريق غير الانسولين، غير حقن الانسولين، عن طريق الحبوب، ده اللي هو النوع الثاني من مرض السكر، ده اكثر عرضه لحدوث الكبد الدهني اللي حضرتك بتقول عليه فاتي ليفر او بناين ستياتوز. النوع الاول اللي هو معتمد على الانسولين، مرضى السكر دول بيحصل لهم كبد دهني في حاله اهمال العلاج. يعني اذا الكبد الدهني له سببين بعلاقته بالسكر. في النوع الثاني غالبا بيبقى فيه كبد دهني حميد اللي هو بناين ستياتوز، ده حميد ما هوش مرضي، يعني ما يوصلش لدرجه التليف. الثاني اللي هو النوع الاول من مرضى السكر اللي بياخد معتمد على حقن الانسولين، اذا اهمل المريض في العلاج وما ظبطش نفسه بيكون النتيجه انه بيجيله كبد دهني. محمد من الجيزه. السلام عليكم. السلام ورحمه الله، اتفضل. من فضل نصر الدكتور على حاجه لو اتفضل. دكتور لو سمحت، انا كان عندي الانزيمات بتاعت الكبد كانت عاليه قوي، كانت حوالي 120. مشيت تابعت مع دكتور وخدت له دواء، هي نزلت دلوقتي يعني ابتدت توصل للمعدل الطبيعي بتاعها. بس وانا بكشف انا لاحظت ان في معاها في تضخم في الطحال. التضخم ده برضه انا متابعه بقالي فتره دلوقتي، بقالي حوالي 5 شهور. حجمه ما بيرضاش يقل خالص. انا مش عارف صراحه هي المشكله بتاعت الموضوع ده حلها ايه، ومش عارف اعمل فيها ايه بصراحه. هو طبعا معروف ان الطحال مرتبط بالكبد، لان الطحال ده عباره عن، نقوله كده يعني بالتعريف كعام، عباره عن كيس دم بيصب الدم بتاعه في الوريد البيضي بتاع الكبد، فاي حاجه بتحصل داخل خلايا الكبد او داخل مسار الدم في الكبد بتضخم الطحال. فالطحال مرتبط بالكبد. حدوث زياده في انزيمات الكبد ممكن تكون لها سبب، والسبب لم يكتشف بعد، بدليل ان الطحال كبير. الطحال كبير بيتوقف على نسبه كبر الطحال. في كبار طحال يعني بيبقى تقريبا مجرد محسوس، وفي طحال بيبقى بياخد حجم اكبر. في الحالات دي يبقى لازم المريض يبحث عن مرض في الدم، لان هو دي الحاجه الوحيده اللي ممكن تكبر الطحال بهذا المنظر. الفيروس على فكره ما بيكبرش الطحال بدرجه كبيره. شيماء من مصر الجديده. ايوه، ازيك يا استاذ محمد؟ اهلا بحضرتك. حضرتك يا استاذ محمد كان في دكتور معاك بتاع اوعيه دمويه، وانت حضرتك انا شيماء اللي انا قلت لك بابايا كان عنده شريان التاجي. الخط قطع. طيب كلمني. في دكتور احمد الخشاب هيشرفنا بعد بكره، وحضرتك تواصلي معانا ونتفق معاه فيما يتعلق بحاله حضرتك. الدكتور احمد، عايز اعرف منك اسباب التليف الكبدي. هو يعني لو احنا بصينا في التكوين البنائي لخلايا الكبد تكوين عجيب جدا، يعني لا يمثله اي تكوين لو حاولنا احنا نطبقه على الواقع بتاعنا. يعني انا مش هتكلم على الخليه الكبديه نفسها. الكبد عباره عن الواح خلويه، عباره عن هذه الالواح محاطه من الجانبين بأوعية دموية. نعم. بحيث الخلية الكبدية تبقى ملاصقة للدم، لأن الكبد ده هو المصنع، هو المهندس، هو اللي بيقوم بصناعة كل المواد الحيوية داخل الجسم، هو اللي بيزيل السموم. يعني الكبد ده منظومة كبيرة جدا بتؤدي دورها، بحيث احنا لو خدنا خلية كبدية واحدة وحاولنا ان احنا نعمل مصنع يؤدي نفس الوظيفه بتاع الخليه دي في المواد بتاعها، عايز مساحه لكل خليه. خلي بال حضرتك مليارات من الخلايا، مليارات بقى الخليه الواحده تعمل على مساحه توازي 2 فدان عشان تطلع الخليه الواحده اللي الواحد ما بيشوفهاش تحت الميكروسكوب. وظائف الكبد الحياه بتاع الانسان مرتبطه ارتباط وثيق جدا بهذا العضو الحيوي، بحيث ان احنا لو شلنا في الابحاث التجريبيه على حيوانات التجارب الكبد، الحيوان بيموت في خلال 24 ساعه ما بيكملش. فاذا الكبد هو منظومه حياه الجسم.
اخد مؤمن من سوهاج. اتفضل يا استاذ مؤمن. انا لسه مؤمن من سوهاج. اتفضل. خير يا محمد. اهلا بحضرتك. حضرتك انا معي مشكله بعيد عن الموضوع ده وبحاول اكلم حضرتك من فتره. اتفضل. بالنسبه ان انا معايا شهاده معوقين. نعم. حاولت اقدم على وظيفه على متوجه يا فندم من مركز جرجة بدأت تكون صعبه. نعم. حاولت اقدم على وظيفه حضرتك باي طريقه لان انا مش قادر يعني ايه على الكسب. طب سيب حضرتك اسمك وتليفونك في الكنترول وخلينا نحاول بكره مع الوزاره المعنيه وهتابع مع حضرتك ومشكورا تكلمنا برضو بكره وهقول لك عملنا ايه. اخد رشا من الدقهليه. رشا. السلام عليكم. السلام ورحمه الله. لو سمحت انا كنت عايزه استفسر من الدكتور على حاجه. اتفضل. انا والدي عنده 57 سنه وكان خد انترفيرون لمده 6 شهور وبعد ما حمل لقى عنده نسبه لسه ما بقاش صفر. فالدكتور قال له المفروض توقف وتستنى بقى العلاج الجديد. فهو لما عمل سونار لقى عنده سيروتيك ليفر يعني تقريبا لسه في مراحل من الاول من التليف. سيروتيك ليفر. تمام؟ فهو انا عايز اعرف لو لسه دلوقتي هياخد السفال بعد 3 شهور فهل ممكن في ال3 شهور دول يحصل اي مضاعفات او حاجه؟ هو الانزيمات بتاعته عاليه شويه. لا هو حضرتك عشان تبقى عارفه الفيروس الكبد سي فيروس كسول وبطيء بياخد عقود من الزمن علشان يغير الحاله المرضيه وينقل المريض من حاله لحاله. ما هوش فيروس سريع وشرس، ده بالعكس ده حتى بيحاول ان هو يحافظ الى حد كبير على الخلايا الكبديه في بدايه الاصابه ولا يظهر نفسه. ده فيروس كسول وبطيء بياخد يمكن 20 سنه او 30 سنه عشان المريض يظهر عنه. ودي نعمه من عند ربنا. وده نعمه من عند ربنا. بس انا احب ارد على حاجه برضه هي قالتها في سياق السؤال اللي هو ان خدت الانترفيرون وبعد 6 شهور ارتد. هو معروف عن الانترفيرون اللي بيحصل ارتداد تقريبا في نصف الحالات اللي بتاخده، واحنا لو حصل ارتداد لازم يوقف هذا الدواء مباشره لان الانترفيرون هيكون مسبب لتدمير خلايا الكبد. اخد بيومي من فيصل. اتفضل يا استاذ بيومي. السلام عليكم. السلام ورحمه الله. ومسألة حضرتك وعلى الدكتور أحمد ومدير. اهلا بحضرتك. أهلا بك يا فندم. اسمعني بعد إذن حضرتك بس أسأل الدكتور أحمد سؤال بعد حضرتك. اتفضل يا حبيبي. النبي يا ريس بعد إذن حضرتك كنا عايزين نعرف إيه أخبار العلاج اللي هو السيروفيرين اللي هو الشرب اللي كان طلع بتاع اسكندرية. وقف كده محدش يقرا عنه حياتي خالص. هو السيروفيرين يعني كان ليا الشرف ان انا اشترك في الابحاث الكلينيكيه سنه تقريبا 2006. الحقيقه يعني ما لقاش قبول داخل المجتمعات العلميه في مصر لاسباب يعني ما فيش داعي ان انا اذكرها، لكن السيروفيرين جان ديبسون في فرنسا نشر في 1 سبتمبر 2006 وطبعا ده دواء مصري واللي اكتشفه الدكتور جمال شوقي عبد الناصر وكان معانا الدكتور يوسف جرسياني. الحقيقه هذا العقار بيحتوي على ماده السيانوفيرين. بقول لحضرتك جان ديبسون في معهد بكلية فرنسا نشر في 1 سبتمبر 2006 بحث عن هذا الدواء المصري مع مجموعة أمريكية، وهذا البحث موجود وقال ان مادة السيانوفيرين بتعمل تأثير على الغلاف الجلايكوبروتيني بتاع الفيروس وبتعمل بطريقة حاجة اسمها ستينيك هندرانس، وقدروا يتوصلوا لعقار يعني قاتل لهذا الفيروس. الحقيقة ما استمرتش الابحاث للأسف في مصر. يعني الكلام ده كان في بداية أو عام 2002 و2003 كان ساعتها الاتجاه في وزارة الصحة ان هو العلاج يبقى بالانترفيرون وليس بأي أدوية بديلة أخرى. طب
حاليا يمكن تنشيط والله الابحاث؟ تنشيط الابحاث يبقى الاتصال بصاحب الابتكار او الاكتشاف اللي هو الدكتور جمال شوقي عبد الناصر، والشركه الوطنيه المصريه اللي قدرت انها تنتج هذا العقار وظلت تنتجه فتره طويله. هو ممكن تطويره، وانا قلت ان انا يعني ممكن هذا العقار ممكن تطويره انتاجه كان جاي من ارض مصر نفسها. يعني الالجي اللي اتاخد منه ماده السيانوفيرين كان اسمه البينيا، وكان موجود في مزارع رشيد، ودي عملها الدكتور يوسف جرسياني وهو عالم معروف بالاشتراك مع كارل ماركس. حاسس فيها ايه في 2002 فساد؟ لا، هو كان الاتجاه في وزاره الصحه ساعتها يعني الانترفيرون فقط لا غير. لا، هو كان طلبوا من المجموعه البحثيه اللي عملت العقار استكمال بعض النقط، لكن واتعمل لجنه، واللجنه يعني انت عارف حضرتك كان ساعتها الامور بتاخد. اذا اردت ان تقتل مشروعا فاسس له لجنه. خليني اخد شريف من اسكندريه. اتفضل يا استاذ شريف. استاذ شريف؟ ايوه اتفضل حضرتك. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمه الله. يا استاذ محمد. اهلا بحضرتك. وش الخير؟ الله يخليك. نكلم الدكتور بعد اذنك. اتفضل يا حبيبي. اتفضل. ايوه يا دكتور. اتفضل. اهو بنتي عندها 21 سنه. من سنتين كده جالها التهابات جامده وتقرحات جامده في القولون، وإسأل بقى مش عاوز اقول لك كل 3 دقايق كل 5 دقايق. ودوها كذا دكتور وكذا علاج وبنتاسه ومش بنتاسه، لغايه ما وصلونا الابر اللي هي الحقن الرينيكات. اتفضل. طب السؤال بدأنا فيها دلوقتي، خدنا 3 جرعات او 4 جرعات. اول جرعه، وبعدين تاني جرعه 3 امبولات. الحقنه دي غاليه جدا ب 3022 تقريبا سعرها كده، وسمعت ان هي مدعمه من الدوله، بس انا عاوز اعرف الموضوع هيستمر لايه، لان هي دلوقتي بقى لها سنتين وبرضك بتطلع من الجرعه تفتح يومين 3 اسبوع وتبدا بقى تاني في موضوع تعب واسهال ونفس الالام اللي بتشتكيها من سنتين. انا عايز اعرف نهايه الموضوع ايه، يعني الموضوع هيستمر قد ايه؟ حاضر يا استاذ شريف. احنا شفاها الله وعافاها وكتب لها الشفاء العاجل. زي ما سيادتك تفضلت، احنا بنشارك في الدعاء بالشفاء. الحقيقه قلنا غاليه كده 3000 تقريبا. الحقيقه هو بيشير لمرض يعني مزمن، ونقدر نقول عليه الى حد ما في نوع من الخطوره شويه. هذا المرض اللي هو القولون التقرحي. والقولون التقرحي ده مجموعه من الامراض اللي هي اسبابها ظلت فتره طويله جدا غير معروف السبب بتاعها، لكن بيقولوا ان او الابحاث اثبتت انها مناعه ذاتيه. يعني الجسم بيفرض الغشاء الداخلي المبطن القولون لوحده عن طريق اجسام مناعيه مكونه ضده. جهاز المناعه اللي هو بيحمي جسمي مش عارف ان هذا الجزء تبعي، فبيهدمه، بيعتبر انه غريب. فالحاله دي بتفضل مزمنه، لكن في حالات كتير قوي بتصل الى الشفاء، وفي حالات بتبقى سيجمنتال، يعني في جزء من القولون، وفي حاله بنضطر ان احنا نعمل عمليات جراحيه ونشيل القولون. نجاوب حضرتك، تجاوب استاذ شريف. انا اقول له اخر ده انا اقول له يعني يجب عرضها على يعني الملف بالكامل على احد الاستشاريين الكبار في الجهاز الهضمي، وخاصة جراحة الجهاز الهضمي، إذا كان دي ممكن تلجأ للجراحة أو لا. فإذا كان ما تلجأش للجراحة يبقى أي استشاري جهاز هضمي هيقدر يعالجها، ومع تنظيم غذائي مخصص في هذه الحالات. وكتب الله لها كل الشفاء العاجل، اللهم امين. اخد جمعه من القاهره. ايوه الو. اتفضل يا جمعه. ازيك يا استاذ محمد؟ اهلا بحضرتك. اهلا بيك. ممكن تسمع الدكتور؟ اتفضل. انا كنت عندي فيروس سي وخدت الانترفيرون ومخلص ليا 5 اشهر. اتفضل. فدلوقتي انا ما عنديش اعصاب في جسمي خالص، ومشيت فتره.
هو يعني واضح ان هو بيعاني من احد مضاعفات هذا الدواء. هو الدواء الانترفيرون معروف ان هو نسبة من المرضى بتعاني من مضاعفات شديدة جدا، اللي هو الإعياء الشديد والضعف العام ونقص والفشل في النخاع. مش كل المرضى الحقيقة، لكن أغلبهم بيحصل لهم المشاكل دي، وبنضطر أحيانا إن احنا نوقف العلاج رغم نجاحه مع بعض المرضى، لأنه هذا الدواء هو تأثيره كده. وعشان كده يعني يمكن الدولة سارعت بانها تحل هذا الدواء من القائمه في بتاعه العلاج، ويجي الدوله الامريكيه رغم ان هو مكلف، لكن الدوله تحملت هذا العبء الحقيقي علشان تقدر تعالج الملايين المصريين المصابين بدون حدوث مضاعفات. انا متفائل جدا بالسوفالدي بالنسبه لك، واذا كان الفيروس ما زال موجود، لكن اذا كان حصل استجابه يبقى انت يعني شويه مقويات وتغيير نظام الاكل هترجع حالتك العامه كويسه اذا كان حصل استجابه. ناخد هبه من مدينه نصر. استاذه هبه اتفضلي. لو سمحت، انا كان ابني مره واحده تاني من 5 شهور، وجات له عدة ترجيع جنبه وكده، فمره واحده قال ان هو عنده مشكله في الكبد، ان الكبد ملتهب جدا ومتغير، وكانت عنده وظائف الكلى 5.4. الوظائف الكلى قلت لوحدها شيء طبيعي، والكبد تعبان لغايه دلوقتي، بيرشح ميه، عامل استسقاء وعامل تضخم في الطحال، لان الطحال اخر سماعه عمليه طلع ان هو 18 سم والكبد 17 سم. فهو دلوقتي عايز محدش عارف الكبد بيرشح منه من بعد كل السمارات والاشعاعات المقطعيه اللي احنا عملناها، ونسبه التليف قلت برضه تلقائي كده. احنا عايزين نعرف هو مشكلته بقى الضغط كل شويه انها تنزل ميه، الكبد بينزل ميه. هو الاسقاء البريتوني معروف ان هو واحد من مضاعفات الكبد نتيجه عدم يعني تصنيع كميه كافيه من ماده الالبومين. الالبومين اللي بيعملوا الكبد ده بيعملوا لنا يعني تقريبا 100 سم، يعني ازازتين يوميا مع كل طلعه شمس. الازازه واحده على فكره ثمنها 300 جنيه لو المريض خدها. يعني احنا بيجي لنا في الدم بتاعنا 60 ازازه في الشهر، ثمنهم 120,000 جنيه من غير ما ندفع ولا مليم. الحقيقه ان الايه ان ماده عدم تصنيع ماده الالبومين بالكبد او فقدانها في البول، الاثنين ممكن يعمل ميه في البطن، بس في الحاله الثانيه اذا كان بتفقد في البول بيبقى الجسم كله متورم. لكن اذا كان التجمع السائل في التجويف البريتوني الميه، يعني اسقاء بريتوني في البطن بس، يبقى في الغالب دي هتبقى الحاله ليها علاقه بالتليف الكبدي، وده يعني ممكن يتصلح بنصلح نسبه الالبومين، يتاخد كميه يعني كويسه من الالبومين فيرجع الحاله لحالتها الطبيعيه. يعني تنصحها انها يعني تعيد تنظيم العلاج الخاص بيه وتروح لاستشاري. بالظبط، طبعا لازم طبعا. اخر سؤال عايز اساله لحضرتك، اتفضل. هم اطفالنا لا قدر الله ممكن يصابوا ب يعني امراض كبديه زي التهاب فيروس سي او كده، ولا لسه يعني خارج هذا النطاق؟ بمعنى اصح تنصح كل ام ازاي تحافظ على كبد طفلها؟ الحفاظ على كبد الطفل الحقيقه انا بأناشد كل ام انها تبتعد باطفالها عن مكسبات اللون والطعم والرائحه. الحلويات اللي بينزلوا يشتروها في قاعدين في المحلات، وبعدين الغريب في الامر ان الاب والام يبقى صعبان عليهم الطفل، وتلاقي يروح يشتري له حلويات كلها كيس مكسبات لون وطعم ورائحه ومواد حافظه، وكلها مواد سامه للكبد. فاذا حصل اي اصابه فيروسيه عاديه، والابشتاين بار ده اللي انا اتكلمت عنه في البدايه ده فيروس بيعمل نزله برد عاديه، لكن اذا كان الكبد يعني متاثر بوجود هذه السموم فمن المؤكد لازم هينهار. طب نبسطها شويه للساده المشاهدين، مكسبات طعم ولون ورائحه، يعني
بطاطس، حلويات، ايه يعني؟ اي حاجه فيها كميه ملونه ما ياخدوهاش. المياه الغازيه بجميع انواعها تعتبر محطوطه في القائمه. الاسراف في مثل هذه الاطعمه خطر فادح ويأثر على الكبد. هنيجي بقى للحاجه الثانيه برضه المحافظه على الكبد، يعني تعرض الطفل للاصابه بالفيروسات الكبديه وغيرها، يعني من خلال عده الحلاقه، بوس الحلاقه بتاع الحلاق. فافضل ان كل ام تبقى تعمل عده حلاقه خاصه بيها. ثالث حاجه تعريض الطفل للاصابه عند اطباء الاسنان، لازم كله ممكن ينتشر مرة. لازم تتيقن. وانا اللي انا حسيت بيه في السنين الاخيره كاستاذ كبد بقى عجوز، يعني ان كل عيادات الاسنان ابتدت يعني تغير خططها في نظم التعقيم، وحريصين جدا دلوقتي على عدم الاصابه حقيقي يعني. انا بشكر حضرتك استاذنا الدكتور احمد عبد اللطيف ابومدين، استاذ الجهاز الهضمي والكبد بطب قصر عيني. بشكر حضرتك على تشريفك معنا. حلقتنا انتهت مع حضراتكم، بكره حلقه جديده باذن الله من مساء الخير. ومدير